بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والتسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كنا بميقات، وهلا وصلنا الكعبة الشريفة. وهي الأمر اليوم روح المرحوم عبد العظيم العمار ابن أمينة أبو زياد، عبد العظيم العمار ابن أمينة أبو زياد رحمه الله، آنسه الله، عوضه الله الجنة. بسم الله بسم الله بسم الله والله أكبر، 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 بسم الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم اغفر لهم يا غفور، اللهم ارحمهم يا رحيم، اللهم اغفر ترابه واسع عليه مدخله يا رب العالمين. اللهم ادنه خيرا من داره، واهله من خير من اهله، وزوجه خير من زوجه يا رب العالمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة يا رب العالمين. لا إله إلا أنت، سبحانك إني ظالمين وأنت أرحم الراحمين. ما شاء الله، بسم الله بسم الله ما شاء الله، لا إله إلا الله. اللهم للتراب واستحي شابه يا رب العالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. سبحانك إن كنت من الظالمين وأنت أرحم الراحمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم زد في حسناته يا رب العالمين، اللهم زد في حسناته، اللهم تجاوز اللهم عن سيئاته يا رب العالمين. اللهم صلِّ من الثلج والبرد، ونقيه من الخطايا كما نقى الثوب من الدنس. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. سبحانك إني كنت من الظالمين وأنت أرحم الراحمين. اللهم اغفر له وارحمه يا رحيم. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة يا رب العالمين. اللهم اغسله بماء الثلج والبرد، ونقيه من الخطايا كما نقى ثوبه من الدنس. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. رب اغفر لي، رب اغفر له وارحمه يا رحيم. اللهم رب الناس اذهب بأس أنت الشافي، لا شفاء لا شفاء، شفاء لا يغلق سقمة. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن تشفي مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين وأنت أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. رب اغفر لي ولوالديه، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحييه وهو على كل شيء. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب الأبصار ثبت قلبنا على دينك وعلى الإيمان. اللهم أعنا على دوام ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، ولا تجعلنا يا مولانا أنت أعز من الغافلين. ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. نرجو من الله القبول، نرجو من الله القبول. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
رب اغفر لي والوالدين والمؤمنين يومهم الحساب.